السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. هذا الفيديو غنشوفوا فيه واحد ليكزيرسيس في المادة ديالنا ميكرو ايكونومي. ليكزيرسيس هو هذا: la fonction de coût total d'une firme est donnée par l'équation suivante. Le coût total تساوي 10 plus 2Q au carré. Si la firme évolue dans un contexte de CPP et que toutes les autres firmes sur le marché affichant un prix de 20 dirhams. La première question: quel prix la firme devrait-il exiger? Quelle quantité devrait-il produire afin de maximiser ses profits? La troisième question: quels seront ses profits? Donc المعطيات اللي عطينا هنا هو la fonction de coût total، وعندنا قال لك évolue dans un contexte de CPP. نشوفوا بالنسبة لا كيسيون الأولى: quel prix la firme devrait-il exiger. عندنا دونك تنهضروا في لو كادر دو مارشي de concurrence pure et parfaite. Le prix la firme devrait-il exiger هو هنا aux concurrence. L'entreprise ne peut pas choisir son profit, il doit adapter le prix de marché soit 20 dirhams. علاش؟ يعني غادي تاخد 20 درهم لو بري دو مارشي، حيت قلنا في لو مارشي دو سي بي بي تيكون عندنا بزاف ديال لي فيرم ياك في هذا المارشي، وتيكون عندنا تيادابتيو نفس لو بري، تيكون عندهم نفس لو بري. يعني لونتربريز خصها تخدم اوبليجي انها تخدم بنفس لو بري ديال لو مارشي اللي عاطينا هنا 20 درهم. هذا هو la solution de la première question. بالنسبة la deuxième question قال لك quelle quantité devrait-il produire afin de maximiser ce profit. يعني هنا la maximisation de profit. قلت لكم باللي في لو كادر ديال لو سي بي بي باش نماكسيميزيو لو بروفي تكون عندنا لو بري تساوي لو كو مارجينال. à partir de la règle de maximisation des profits de l'entreprise on a le prix تساوي لنا لو كو مارجينال. يعني ديما هادي اللي تنستعملو في لو سي بي بي. Donc on a le coût total تساوي 10 زائد 2Q au carré. Le coût marginal هو le dérivé ديال le coût total على dérivé ديال la quantité تساوي لنا 4Q. يعني غنهبطو هادي لهنا جوج في 4 يعني Q 10 كونستون يعني 0. dérivé ديال كونستون تساوي 0 يعني تتبقى لنا 4Q. Donc بي لو بري غادي نعوضو هنا لو بري تساوي 4Q وعندنا لو بري تساوي 20 يعني 20 غنعوضوها لو بري غنعوضوها بالقيمه ديالو اللي هي 20 تساوي 4Q. يعني Q شحال تساوي 20 sur 4 اللي هي 5 unité. بالنسبه لا كيسيون 3 قال لك كيل سورون سي بروفي، شنو هو الربح ديال هاد لونتربريز هادي. دونك عندنا غادي نستعملوا القاعده عامه هادي خصكم تعقلوا عليها مزيان. لو بروفي دو لونتربريز لو بروفي ايغال لا روسيت توتال موان لو كو توتال. شفنا هادي في واحد لا فيديو ديجا شرحنا هادشي بلي لو بروفي تساوي لنا لو روسيت توتال موان لو كو توتال، وشفنا فيها شنو هي لو روسيت توتال وشنو هو لو كو توتال. لو روسيت توتال قلنا تساوي لو بري فوا لا كونتيتي. لو كو توتال تساوي 10 هو اللي عاطينا الفوق في ليكزيرسيس 10 زائد دو كي او كاري ياك. يعني غنعوضو هنايا لا كونتيتي بالقيمه ديالها بري فوا كي. لو بري قلنا هو 20، لا كونتيتي اللي لقينا هنا هي 5 unité 20 فوا 5 ناقص 10 ناقص دو كي او كاري. يعني هنايا دو كي غنعوضوها بالقيمه ديالها 5 او كاري هي 100 ناقص 10 ناقص 50. يعني غنحسبو غادي تبقى لينا بلي لو بروفي غنلقاو تيساوي 40 درهم. يعني تمرين بسيط. يعني نتمنى تكونوا فهمتوا هذا ليكزيرسيس، ونتمنى تكونوا استفدتوا. وما تنساوش يعني تبارطاجيو مع صحابكم وتابوناو في لاشين باش ان شاء الله دعمونا بزاف باش نزيدو لقدام. شكرا بزاف والله يوفقكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.